هيا فانيكا، نقزيها فانيكا، يلا فانيكا، فانيكا نعسات. السلام عليكم ورحمة الله أصدقاء حكيم باش، تحياتي لكم كاملين. الحلقة ديال اليوم إن شاء الله عبارة على واحد الخرجة بشاطئ سيدي بوزيد، يعني بالقرب من مدينة الجديدة. الخرجة دازت من أحسن الخرجات، الأصدقاء يعني زادوا تفاعلوا في الخرجة أكثر، وتعرفنا فيها بيان سور على أصدقاء جدد، سي صلاح، سي إلياس، سي يونس، ومازال ان شاء الله خرجات اخرين. واصلا هاد الخرجه كانت غادا تكون عباره على 4 ديال الفيديوهات، ولكن نظرا ان يعني ملي وصلنا وقعوا لنا عراقيل مع السلطات فيما يخص الكاياك والباته في البحر، واللي هي يعني قانونيه جدا. ما عرفتش علاش. المهم يعني الفيديوهات ما تصوروش بزاف، ما تصوروش بطريقه زوينه، ولكن مع ذلك ملي شفت الفيديوهات اللي صورنا ديغون هاد لا سورتي بانوا ليا زوينين بزاف، ولهذا بارطاجيتهم معكم. وخليكم مع لي فيديو، ما نطولش معكم، وخلا فيديو طويله شويه، ولكن ضروري خصكم تشوفوا يعني الاحساس اللي حسينا به، يعني المتعه والصيد وكذا. يعني تحياتي لكم وخليكم معنا. السلام عليكم. حكيم خضرمين سليم وحكيم سميلي. السلام عليكم رياض، لاباس عليكم؟ هاني ماشي مزيان؟ ان شاء الله غادي نشدو الطريق لسيدي بوزيد، ومعايا الاخوان ثلاثه، كاين السي يحيى والسي وليد. السي وليد. السلام عليكم الرياس. السي وليد شي كلمه. السلام عليكم الرياس، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون مزيان. انا ان شاء الله مع السي حكيم غادي طريق البوزيد، غادي ان شاء الله نريسو تما، نتمنى من الله يكون الحوت، وغادي نوصل ان شاء الله. عندنا الطعمه، عندنا السردين، عندنا البوفو، عندنا جميع الطعوم ان شاء الله، ونتمناو خير ان شاء الله. السي مهدي شي كلمه. بغيت نقول لكم على الدراري اللي باقيين يبداو، والله الا واحد الهوايه اللي زوينه بزاف، واخا تمشي لها المره الاولى ما تصيش، الثانيه الثالثه، ولكن كتبقى عندنا اخويا واحد العلاوه اللي ننصح اي واحد يجربها. واحد انا ديجا كنت دايرها شحال هادي وقطعت، من بعد عاود دخلني الفيس، ولكن والله حتى خويا راه شي هوايه زوينه، والله كنصح اي واحد يبدا بها، والله يوفق الجميع ان شاء الله.
السرعه بالكاياك في لوطوروت. المهم انا راه قالبو يعني بوزيسيون ايروديناميك راه دابا واصل 100. ما تفوتش 110. هادشي راه لاحظوا ان الشجر ما كيتحركش. لاحظوا معايا الشجر ما كيتحركش، يعني الا كان الريح فاس يقدر يوصلك حتى ل 80 ما تفوتهاش، يعني كيبان لك بدا يفتفت. هانتوما لاحظوا معايا دابا 95 انا غادي نحاول نبدا نبين لكم الفرق. شوف غادي دابا انا 100 دابا انت انا نطلع 110 غيبدا يفتفت. ها بدا كيبومبي ملي كيبدا يبومبي بحال هكا صافي غير حبس، يعني تقل عليه. لاحظوا انني وصلت دابا قربت 120 والمهم ما كيبان والو، ولكن الا مشات حتى وقعت الواقع لا قدر الله السماطي شادين مزيانه يهرس لك الباريز يهرس لك كلشي، يعني كاين واحد شويه ديال لو ريسك. هذا الانسان يمشي قانوني، يمشي بشويه عليه، يدير بحساب راه عنده الباكاج، عنده تقل على الطوموبيل، رواد الكوفلي، يعني كلشي يكون في النور. يلا السلام عليكم. هكا عرفتوا الوعره شنو هي؟ نسيت الطعمه. غادي نرجع باش نجيب الطعمه. ان شاء الله ما بعدتش بزاف. خصني نجمع. لا حول ولا قوه الا بالله. رئيس نسيت الطعمه. سي مهدي بخير.
تعرفتي شنو؟ ونسيت الطعمة والله. راه كاين واحد الميكا تحت الطابلة فيها السردين، ميكا صغير. انا نجي عندكم، انا نجي. الله يلا قطع الطابلة. هاي تهزات راسية. اللي سقع اسقع. كنا ربيعة بزاف، وسمعت بأن الروطال، سمعت بأن الروطال موجود. لهذا ان شاء الله غادي نحاولوا غادي نرجع دابا باش نجيب الطعمة، وغادي نشوفوا الحظ ديالنا مع الروطال ان شاء الله. والله يسر لينا وليكم، والسلام عليكم. السلام عليكم رياس. كيف ما كتلاحظوا شاطئ سيدي بوزيد، كلشي كيبان ليكم. ها هو الرئيس. كاينين تما صحاب الربيعة موجودة بزاف. دونك نبداو على بركة الله، نقصيو امورنا. الله واقف. هذا هو المصيد اللي كنت فيه دابا شويه، بلا جي بي اس، بلا 102. هو هذا. دونك هذيك لاحظوا معايا واحد الدرس. الو لاحظوا معايا هاد لونكر شتيوها دابا لونكر جو بونس كتبان. هات هذيك لونكر اللي كنا درنا شحال هادي بيفوطونت، هي هادي. هاي درنا هادي. دابا انا كنرصي هنا، ولكن ما نقدرش نوصل الراس. لاحظ معايا دابا الكورون كيبدا يجر البوديزه. راهي البوديزه كتجر علاش؟ لان الكورون كيضرب في الكايا كله من القدام حتى اللور. لاحظوا معايا نتوما بحال هكا احسن كنبان. لاحظوا كتجبد علاش؟ حيت حابس الكورون. دابا غادي نسيو في الدار، غنجليسيها في الرولمون. راهي غادا هو الكاي كله غادي يدور جيت البوديزه غادا تطلع على خاطرها، غادا تخاف. ها انت لاحظ شا راه ترخفات. دابا غادي نولي واقف مقمقم مع الكورون جاي هكا، وانا كتعاقبو سميتو هذيك سميتو هذيك الاكستريميتي ديال الكاياك مقنته. دابا بقات البوديزه اليز. لاحظوا ما بقاتش كتمكن البوديزه، شفتوها؟ هادشي علاش كنديروا ليها الرولمون، كندوزوها لقدام ولا ندوزوها اللور. صافي انا الا نط لقدام غادي نتقلب، وراه غنوض ونمشي بحال التمساح. غادي كنتمحلس باش ما نتقلبش. ولكن الا كانت العلاوه بعد المرات هنا ما نقدرش نوض من بلاصتي. هاد البلاصه اللي انا جالس فيها ما نوضش. دونك ما تعطلوش، نبداو ان شاء الله التكنيك دو بيش. نبدا نطعم ونبدا نصيد. بقاو معايا الا بغيتو تعرفوا كيفاش. دابا البحر طايح بزاف، ما كاين لا قرد لا والو. داخل لهنا وناسي السردين، خايبه حتى التعاويدات. خصني نجبد الموسى ندور شويه. عدنا سردين جديد. موس حافي، موس خليته الدراري ماضي،
وهذا كنصحبو مزيان الساعه صدق حافي. نقلبوا الكاياك، غادي نقلبوا ان شاء الله في الخرجه. غادي نديروا واحد الدرس على الكاياك. نتمنى ان الكاميرا ما تغرقش في الماء. غادي تكلف السي المهدي معنا عوام خطير. غندور الكاميرا باش نجبد القص. اي فوالا، الله يرزقنا من فضله. دابا هاد الزعليله اللي كتكون هذه هي اللي كدير القرض، ولكن الحمد لله حيدنا داك الشوكه الاولى ديال القرض، حيت اخر مره دخلت بالكاياك كان بهدلني القرض. يعني بزاف ديال الاصدقاء قالوا لي علاش لحتي فيديو ديال حكا تقول لي باش تني القرض، يعرفوك ماشي رايس ولا هادي. انا اخويا غير انا كنحاول فهمتي ما يكونش شي حاجه متصنعه، داكشي كيف ما هو. ما كاينش الفبراكه ولا قاس علينا الحوت في هاد الخرجه كامله هي هادي. اصلا تعرضنا لضغوطات من طرف الامن، قال لك لان حكا الكاياك ما خصكش تدخل. شويه شافوا مع المسؤولين ديالهم قال لك صافي سيبون خليه يدخل، ما عندك حتى ورقه، ما عندك هادي فهمتي، ما خصكش تبقى تصيد بالليل، ممنوع حتى شي امباركاسيون ما تدخل بالليل. يعني وقعنا في شي امور الله يصوب الصف. اول تشحيطه على بركه الله. نحطوا المويه، هاي المويه مربوطه اللوحه تبرد. الله يجيب سمينه. فليكيه كيجبدوا الربيعه. دونك عندهم هذه الفرصه ديال ان الربيعه كتخرج، كثير هنا في سيدي بوزيد في بحال عندهم مواسم ديالها حتى هي بحال الحوت، وهذيك بحال كيديروا له الربيعه يعني كيتلقاو ليها هما كيكونوا بميصات، يعني كيعمروا الشبك ديالهم هاك لافونتاج اللي فيه نقدر ندور بحال هكا قصيده بحال جالس في داركم فهمت.
الدراري اللي كيصيدوا على الروطال مازال ان شاء الله غادي يجبد الكراشه ونتقاتل مع الروطال حتى هنايا. هي الحصيله مع التشحيطه الاولى. شوفوا غادي نتخاطر معكم كبيله مع التشحيطه الاولى. بسم الله اللهم يسر. اش قلت لكم كبيله مسخوطه. هاهي طاحت. بدات تركل ليا في الماء. لا كبيله لا حشومه تحشمي بينا قدام الناس مع التشحيطه الاولى. عاودوا شي تشحيط اخر نجمعوا كبايله. جا سيدي بوزيد على ود كبايله هبه التعويذه. غنديروها في خيشه بعدا يعني ارزاق ما تعرف رزقك فين كاين. كاين بوسيف ها هو كيدور. اجي تيا اسم الجيلي ما لبستوش نسيتو. كراشه ها كراشه ها سبيب. شنو باقي لينا؟ نديرو شي سبيب ديال شي سبيب نرقعو به. كراشه كتبغي حجره ولكن ديجا الصراحه تبرزت مع السلطات. يعني كنت جاي راشقه ليا صراحه ولكن تعاودت معاهم ما عجبنيش الحال. يعني كتكون انت جاي من كازا حتى سيدي بوزيد ضرب كيلومتراج وجاي معاك الدراري وان شاء الله كنقول الحصيله انني غادي نقسم مع الدراري الا كانت حصيله نيت حصيله غزيره. ساعه كيخرج لك بلان اخر كيبقى في الحال ما عندي ما نقولو. قدر الله. الله يهدينا. هاو بوسيف كيدور. انا نسالي نشد لكم بوسيف تاهو. هادشي خصني نصوبو برا كدورو في ما سبحاتش وصافي. بقيت واحد السويعه وانا جالس غير في الباراسول يعني وليت كنقول صافي بلا ما ندخلو. هادي عاد باش ترجع ليا شويه المورال بشويه
صافي قلت جيت يعني ملي تعاودت حتى الدراري تعاودوا شويه صافي حاولت نبدل الجو باش كلشي ما يبقاش مقلق. قلت لهم صافي جينا نصيدوا غادي ندخل نصيد اسيدي ونشوفوا كيفاش حتى نصيدوا بالليل ان شاء الله. هاهي الطريقه ديال الكراشه غادي نحاول نلبسها لها دايره كاع نحيد لها الراس باش ما تبرزطش. ندير لها بحال هكا انا كاع ندور عليها الفيل ماجيك. اللاستيك راه مهم بزاف. هاد اللاستيك الرياس اللي كيديروا اللاستيك ديال الحوايج كيكون غليظ كيديروه باش يبقاو يخدموا فيه دائما. انا ماشي من الناس اللي كيدخلوا البحر يوميا ولا يعني غير وجيبات، يعني بغيت ندير حلقات هذه ان شاء الله يجيبها سمينه. لوحوا على بركة الله. بوسيف كيدار وغادي نشدو دابا 2:25. بركة على هادي ندير لها شي سريفه ونشدها هنا. فيها الجوع مازال ما تغديت. السلام عليكم رياس، لاباس عليكم؟ هانين كي دايرين؟ كلشي بخير؟ قبيله راه صيدت واحد الحصيله وما صورتهاش، ولكن بغيت الحصيله ديال دابا نصورها واخا ما جبتش التليفون وداير باناكري وتكرفصت ودقني الباناكري في يدي. يعني كانت حصيله الاولى زوينه، واحد الشريغو تبارك الله 1 كيلو ونص، واحد فانيكا فيها كيلو وجوج ديال لالوط، جوج صغار، وحده كبيره وحده تقريبا شي نص كيلو وحده صغيره شي رابعه. دونك هادو هما الحصيله ديال دابا. هي فانيكا، نقزيها فانيكا، يلا فانيكا نعسات. سبحان الله العظيم هاد الحوت كيموت بكري. دونك هادي هي الفانيكا. الباناكري راه مسرحو لها، الباناكري ما كيبان والو في الليل، دوماج غير باقا كتريسبيري شويه. لالوط باقا حيه. هاد لالوط راه كتمشي ينعل والديك، هاد لالوط كتمشي حتى للدار وكتبقى تركل. دونك هادي هي لالوط. هو جالس كيشخر علينا. دونك ملي كنلقى الحوت كنقطع، بحكم ان الكوران السي عبد الهادي الكوران كيبقى جار الكاياك. دونك جي با لو شوا، خصني اون فوا كنوصل للحوته كنقطع، مابقاش مضارب معاه قلب ليه على فمها ولا هادي. دونك الغنجه هو راه حدا رجلي باش تعرف الواحد ما كيحشمش. قبيله تقلب بيا الكاياك واحد القلبه خايبه برا، حيت ملي بغيت تركب ديك الساعه في الكاياك تخشات لي رجلي في جيت الدوسيي ديالو، الور جات الموجه قلبتني واحد القلبه خايبه. ودي لا اله الا الله ومحمد رسول الله. توت فاصون غادي نمشي للبالانكري ديالي دابا، راه مشى بيا الكورون بزاف، خصني نرجع ان شاء الله ونشوف البالانكري. صباح الخير عليكم. دونك كيف ما كتلاحظوا الشاطئ طايح بزاف، راه الرئيس صلاح جالس كيجدف. فينا هو راه هو.
دونك البلاج البحر طايح بزاف، الفطور سي صلاح الله يخلف عليه، العشيوه تهلا فينا بجميع المعايير. دونك حصيلة ها هي. نعم سيدي، الفانيكا الوحش، فانيكا مليحة، فانيكا أخرى شريغو. هادوك لالوط راه باقيين حيين هادوك، يعني وشديت واحد الشرغو فيه كيلو ونص. دابا نصيفط لكم التصاور ديالو، ما صورتوش. المهم كنا دايرين بلان زوين، ولكن بحكم الامن تعنكشنا معاهم شويه، وفي الليل غير غامرنا دخلنا. والبناكري يعني ما نعستش حتى لورا الفجر. المهم داخل كنقلب بناكري، جباد الحوت، رجعتني الطعام، واحد لقيت تقلبت مشى ليا كل شيء، يعني حريره ديال بصح. والمهم هو هذا. السلام عليكم.